هل تواجه صعوبة في تلبية طلبات العملاء في الوقت المحدد؟ تاد تقدم آلة CNC ثنائية وثلاثية الأبعاد عالية الأداء، تتيح لك إنتاج مختلف أشكال الأسلاك بسرعة ودقة. مع واجهة سهلة الاستخدام وبرمجة ذكية، يمكن لأي مشغل التعامل مع الآلة بسهولة. الآلة تدعم مختلف الأقطار والتصميمات، مما يجعلها مثالية للإنتاج الصناعي المكثف. تواصل مع تاد عبر واتساب أو البريد الإلكتروني للحصول على الدعم الفني.